لحد الان نشوف فيه حي الى حد الان، رغم اللي شفته في ال morgue البارح. مشيت سيدي بوزيد وحدي وكي سمعت بالضرب ونلقاه مطيش في morgue، ونلقاه كيفاش مضروب جنبه كله هنا، خاطر ماني حكيت البارح في نسمه كيفاش ضربه، نزيد نعاود لك. لكن التو مش نقابله. تعرف وقتاش نقبل اليومات ونقبل العزاء؟ نهار اللي ناخذوا بثارنا، نهار اللي نحن اللي اولادنا الامنيين اللي ماتوا والتوانسه الجنود اللي ماتت ناخذوا بثارنا من النهضه، النهار هذاك انا ناخذ العزاء. لاني شوف لاني نداء تونس ولاني الجبهة باش الكذب نتاعهم هذا كرمك البقعة، هما كي المرض كي السرطان. انا راني نقول لهم راني مانيش حتى ولدي كان جمهوري حرس جمهوري، وانا لاني حتى حزب، حتى حزب ماني، والحمد لله فهمتني. جبت وليد يخدم في الوطن وقت مشوا باعثينهم راهم وصلوا، راهم ما نزلوش من الكهرباء، راهم سلوز ولا شكون من هذا تلفن قال لهم هم جايينكم باش تقتلوهم، هما حبسوا قدام الباب بالضبط وبرا وشوفوا الكهرباء، هوني الكهرباء اللي ضربوا فيها، هما مازالوا يحلوا في البيبان والكرتوش قال لك نقبل البيبان، قتلوهم هو وال capitaine اللي معاه هذا مسكين زاد صغير وبنيته صغيرة كي غير معرس، قلت على البلاصة في الكهرباء، في الكهرباء معناتها السادة حلوا لهم الشباك من فوق ويستنوا فيهم. شكون اللي قال لهم اللي هما جايين؟ شكون اللي قال لهم؟ اللي كان مشي نهضة يزينا من الفربي ويزينا من ال politique. البارح اخي تو نقولوا انصار الشريعة اخي هم يستنوا فيه، مش يقول لهم راني مش على باش تستقيل الحكومة، هو راهو قاعد الداخل يطول في الوقت يستنى وقتاش العملية تتم. تمت العملية خرج قال لهم شهداء وارهاب، ونحن لا مش ارهاب، هما عاملين مرتزقة. شوفوا اي حاجة النهضة تعملها مش تدورها ثم ضرب ثم امنيين يموتوا، معناتها حتى ارواح الامنيين مش كما قال لهم الغنوشي هما يسيطروا على الامن، تقتل في الامنيين مش تقضي على الامن مش تضعفوا. انا عهد احنا اخي رجعوا بينا العهد الحجري، انا اسلام تاعهم، احنا مسلمين خير منهم. وين جابهم متغطين بالاسلام؟ كانوا اسلاميين راهم يدعوا للهدنه وراهم فهمتي يطلبوا في ربي وراهم يدخلوا الجامعة ما يقولوا شو اقتل، بعمرهم ما يعرفوا الاسلام. يتاجروا بدين الاسلام باش شدوا الحكم، شدوه فقنا بهم نحن التوانسة، يحبوا تو يبقوا بالقوة، يحبوا يقتلوا ولادنا. سيدي واحد من الناس كنت ما يهمنيش منهم يبقوا، تقتلوا ولدي فرد نواره ولدي، ها قريته ناجح dix-sept في الباك، عامل académie، عامل 6 سنين académie، برواسه وراساه. البارح كلهم يتبكوا عليه من الامر الى اخره، الرئيس المباشر سي الرحالي الى اخره، يتباكوا عليه على النضال نتاعو، على خنته وعلى ال sérieux نتاعو، منضبط في خنته، ولا يمشي لا هكا لا هكا، يجوا يقتلوه.